وفوق السطوح، يطلعوا بكل المكانات. تمام. السلام عليكم. هلا هلا. شلونك حجي؟ حياك حياك، تفضل. بدنا نفوت. ابشر. يلا. حياك. اسمي بكري علي، أحد قيادات بحملة انتقام شهداء الرقة. نحن صرنا بيومنا السادس بهالحملة لانتقام شهداء الرقة. نحن طبعا الأهالي كمان هون تعاونوا معنا بضمن مدينة الطبقة ونواحيها، فنحن راح ننتقم لأي شهداء من أحد، يعني أي شهداء قوات سوريا الديمقراطية. ونحن كمان نعاهد أهالينا بكل مناطق بقوات سوريا الديمقراطية من كافة مكوناتها، إن كان كردا، إن كان عربا، إن كان شركزي، إن كان مسيحي، نحن نعاهدهم نظل على هالطريق، نحن مستمرين، وراح ننظف كل خلايا اللي موجودة في مناطق شمال وشرق سوريا. ونحن جاهزين أيضا لأي تحدي من أي دولة خارجية. لحتى الآن سير العملية عم يمشي بشكل جيد، والأهالي كافة الأهالي بمدينة الطبقة عم تعاون مع قوات أمن الداخلي وقوات سوريا الديمقراطية، وسير العمل ماشي بشكل جيد لحتى اللحظة.